Bonjour et bienvenue sur ma chaîne. Dans la vidéo بوساقي غادي نوري أمك راه نخيط لابوش باسبوالي. تبع مثل لا فيديو نوري أمك راه تزيد نخيط. نحواج سين لي فون دو بوش، نحواج سين لي باسبوال. لي فون دو بوش ياك لي باسبوال هذيلين لا ميم لونغور. نحواج supposons ثاقي د لا فيست نطراسي فلاس لومبلاسمون دو لا بوش. نطراسي ندير ثرس لابوش لنا. باغ اكزومبل نخدم 13 سنتيمتر. لي باسبوالاكي سعان 13 sur 3 سنتيمتر. نتخاسي د لا ليني، عاد نحدد لي باسبوال ني غافسين اما كدوالامث واثن السارس هذا مقابلن سفلا لا ليني ني. غادي نطفس لي زيبانغل غاد نرنو باسبوال ني ويسين اثن السمقابل نتا ماس اما كدوالامث توجور اثن الطفس لي زيبانغل وبعد هاد نقيس نبذو الخياطة. نج 1 سنتيمتر سي سور لي دو كوتي لي باسبوال. غاد نطراسي دو ليني ايوا كي نغفي سهيل الخياطة. نطراسي دو ليني باراليل نج de chaque côté 1 cm. Les points هذيلين au même niveau. Les deux points au باسبوال ني مزوارو ذيباس هذيلين au même niveau. Les deux lignes هذيليت parallèles. ونعدي أفيد نخيط. أفيد خيضة الفيل بلون باش اختي ديفان بيان. غنخدم بوان داري غنخيط باسبوال مزوارو. غنخيط سفلا لا لينيني انطراسي من بوط على البوان نم غنخدم بوان داري. نخاضد باسبوال لنا مزوارو ثورا عاد نخيض يماس كيف كيف. عاد نخيض سفلا لا لينيني في سناف. بوان داغي توجور. غنخيط سفلا لا لينيني اتيلي باراليل à la ligne باسبوال ني مزوارو. et les extrémités هذيلين au même niveau.
أما كدواليمت دي لا فيديو. Les extrémités au même niveau, les lignes des lignes parallèles. بعد ما تزيد نخاض غنروح على لا لين نطراسي سفلان سوبوزون لا فيست ني انهزم لا لينيني نهزم وقبل ان نلحق على ليكستريميتي نس 2 سنتيمتر. انهزم لا لينيني اما كني كنتي دني اي دمي نا 2 سنتيمتر وقبل ان نلحق على ليكستريميتي انحبس. انحبس ومن بعد نهزم ليكستريميتي ني شغل غادي فوق ان تريونغل. انهزم علامة لا كوتور ني لي باسبوال ليكستريميتي لا كوتور لي باسبوال. اما كا ادواليم في لا فيديو. كيف انا نهزم الجهة النظام عيد مي وقبل ليكستريميتي انحبس واد نهزم التريونغل ني. تريونغل سي ليكستريميتي الخياطة ني لي باسبوال. من بعد مي فيد نهزم إلاق غادي يفغ أكاكي أما كا أدواليمت ومن بعد أفيد نقلب أفوذم نداخل. نقلبي ثيت ثورا نعدي نخيط ليكستريميتي لي باسبوال نتساف التريونغل ني إذ نقلب. نخاض لي زيكستريميتي ثورا نعدي أد نخيط لي فون دو بوش. نخيط الفون دو بوش امزوارو افيد نخيط في الخياطة ني وباسبوال امزوارو اما كدوالامث. نخاضد الفون دو بوش امزوارو ثورا اد نخيط الفون دو بوش ويسين في الخياطة وباسبوال ويسين اما كا ادواليمث. افيد نخيط واد نوال. نخاضد لي فون دو بوش ديسين ثورا اثني نسمليل اسند نخدم لا فينيسيون هاد نوغال. سوا كان إذا لحقا على فان لا فيديو لا بوش باسبوالي ما كدوالامث. ما إلا تعجبك تيد لا فيديو خدمتاس اللايك فكمث دراين كنت دي كومونتير ابونيمت ما إلا مازال وثابونيمت.
تنميرتنكنت. على فيديو نظن ان شاء الله.